يركب منا من rond-point باه يتقدم المقر العمل تاعو في حافلة كانت حروش قسنطينة، وفيها كان انسان تما يهضر كلام العيب. ناض ليه عمي وقال له حشم كبير ما تطيحش نسا، وجبد الموس ولا سلاح ابيض ويتهدد منه. قال له كي ننزلو نتفاهموا. عمي انا déjà عيط الجماعة باش يكونوا في scientifique، كاين déjà تما poste police، ما نحقش، هو déjà كان رايح للعامل ماهوش en tenue ولا intervenait تما le temps ينزل تما صرا الحادث وغدروا بالموت، مات، خلا زوج ولا منهم هذا اللي يقتل هذا، نقول له قيس قبل ما تغيس، خلا زوج ولادي تاعو. هذا ما نقدر.